ويلي علي، ويلي سودة ومصخمة. ولك أتفل على رجولتك، الله يطيح حظك. ولك انت شلون رجال ابو راس، مرتك جوا نايمة لهالساعة وانت هنا تحضر اكل وتدير بالك على الجهال. يمه اول مرة اسألي ليش مرتي نايمة جوا، شنو السبب؟ ايه لان هذا ابنك البارحة بالليل بغرفتنا ضربت نارين راشدي، فريت وجهها. نارين؟ ايه ايه. مرة اني اضرب مرة الحايط، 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 والله شبعتها كتل يمه، ما بيها حيل تحضر. ايه اضرب راشدي النارين، انت يا دوب مدبر بالكذب. اخ على حظي المصخم، اخ شو اسوي؟ اني ادق المي وهو مي، انت كل شي ما يفيد وياك. يمه تاكلين خيار؟ ترى اكفخك براشدي. الباب يدق، خليني اروح اشوف. أعوذ بالله، استغفر الله، سودة علي. منو اجى بالباب؟ جايبين اكل يمه. نارين حبيبتي من الصبح قاعدة منظفه الراس ومنطيتها لابو الفرن، وهسه ابو الفرن دازلنا اياه ويا واحد، راح نتريق باكر. اوي من الصبح؟ علي كمال القلب مالتي اجى؟ ايه دا ينتظرك. هو القلب جرح ويداوي علاوي، يمه يمه ايش قد احب علاوي، مشتاق لك قلبي وهواي اذاني علاوي. حلوة من الصبح شلون تاكلين باكه؟ وعلى اساس عود انت مسويه diet. عمه هاي اكل ال diet مالتي، اني بالعادة بقعده وحده اكل خروف كامل، بس بال diet اكل بس راس. الله يهديك بنتي، اكلي بالعافية. بنتي عيني ليش وقت راح تبقين تسمنين هيجي؟ بعدين من الباب ما راح يفوتك. علي كمال انت هم قول شيل مرتك. نارين اذا بقيت بهالوزن هيك وخربتي ال diet والله ترى راح تضيعين رجلك الحلو من ايدك. من هسه اقول لك. علي كمال انت تهددني؟ لا نارين انا ما اهددك، بس اقول لك الحقيقة، تعرفيني انا ما اكذب. يا تمشين عدل بهال diet وتحافظين على وزنك، يا تضيعين رجلك الحلو من ايدك وتدفعي بيدك الغير نساوين. انت تعرفين بعد انا قلت لك. شنو يعني؟ لو هسه انا ما نزلت من وزني انت راح تروح الغير نسوان؟ لا انا ما اروح الغير نساوين، مرتي حياتي. غلطت اني، خانني التعبير، قصدي نساوين يجون علي. انت باعي الجمال رجلك، باعي لها الحواجب، باعي لها العيون، باعي الجمال هالخشم. والله قبل ياخذوني من ايدك عالطاير، وانت تعرفين الباقي. عوف ابني لان راح اقتلك علي كمال. علي كمال قلت لك عوفه، راح اقتلك اليوم، راح اقتلك. رونالدو يلا ننهزم. لا كنتي، لا كنتي وقفي اهدي. لا.